شنو السبب ديال هذه الجريمه؟ شنو العداوه اللي عند هاد الناس مع ولدك تيديروا هاد لحد الساعه يلاه كيقولوا بان هذاك الملقب بالتيربو كان ضارب مع ولديه هذا الشهر وزياده في شي ملهى ليلي بطريقه كتشبه تصفيه الحسابات ما بين العصابات. تلقى زوج المغربي ريم فكري المصرع ديالو في جريمه مدبره وكامله الاركان. 8 فبراير 2024 الشرطه كيتوصلوا بواحد البلاغ ان شي حد تخطف من حدا دارو، جاو بطونوبيل كات هزوه وداوه معاه. المجرم الرئيسي وهو اللي مون هذوك الناس اللي جاو، لان هذوك الناس اللي جاو اختطفوا راه ماشي من المغرب، هذوك اللي اختطفوا اللي قاموا باختطاف افارقه. تفتح بحث قضائي خاص وتقبض فيهم 6 ديال الاشخاص كاملين مشتبه فيهم في القضيه. الاربعاء 14 فبراير 2024 وهنا غتكون الصدمه والكارثه. الشرطه القضائيه وصلوا لواحد الشخص اخر عنده جنسيه فرنسيه من اصل مغربي، لقاوه مشتبه فيه في قضيه اختطاف زوج ريم فكري. والكارثه في هذا الشيء كامل اللي بقاو مسكين شادينه وحابسينه في الدار مده طويله وهما كيعذبوه بجميع الطرق، بيناتهم حسابات. هادشي اللي غادي يبان من بعد علاش كيعذبوه، كاين شي حاجه بيناتهم. وفي الاخير قتلوه بدون رحمه ولا شفقه. شدوا الجثه ديالو وقطعوه طراف طراف، حطوه في اكياس بلاستيكيه في خناشي وداوه المنصوريه نواحي المحمديه اقليم بن سليمان باش يلوحوا الجثه في ذاك الواد ويخبر ليه الاثار. المجرمين داروا اللي في جهدهم باش يمحيو اثار الجريمه. بداو اول حاجه حرقوا حوايج الضحيه وغسلوا ديك الطوموبيل اللي اختطفوه فيها، والدار اللي كانت مسرح الجريمه نظفوها وقعدوها. مينيتها الناس فاهمين شغالو، لكن الله كبير وعلى منهم كاملين. الاقوال والتصاريح ديال بعض الناس تتقول ان هذه تصفيه حسابات بدون شك وباينه، ولحد الان المصالح الامنيه ما زالت تتقلب في مسرح الجريمه على راس الخيط اللي غادي يوصلهم باش يكتشفوا المجرمين شخص بشخص واحد بواحد ويحلوا هذه القضيه اللي مازال غادي تعرف وتكتشف مع مرور الوقت، بحال جميع الجرائم اللي دازوا قبل منا، لان الروح عند الله كبيره ما غاديش تضيع غير هكذاك. تعازينا الحاره في روح الفقيد، وإنا لله وإنا إليه راجعون. هادشي نقدروا نقولوا في هذه القضيه. السلام عليكم.